يلا الحمد لله، باي باي. اغسل معنا، اغسل مليح. ها أعزائي مرحبا بكم في قناتي لينا ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اغفر ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جو فيديو اليوم الحال شباب، جو ربيعي. خلينا باش نشوفوا في لاكوري هنا في الربيع كان عندهم شجره معروفه، شجره الكرز، شجره الحبل الملوك، دايوغ يعيطوا لها سحب اللي يحبوا الانمي وتسكي جابون اي تو. سي شجره الساكورا. دونك هذيك اللي تولي غوز، هذيك لا كولور شابه غوز بلون. دونك خرجنا جوستومون انا في دون ان تومبل هكذايا. ولي تومبل هنا في لاكوري يبنوهم في بلايص عاليين، وكي يكونوا بلايص عاليين هنا سافدير لا ناتور تكون بزاف ما شاء الله شابه. باش نوفر عليكم تعليقات، ما عندي حتى علاقه انا وعائلتي يعني كامل، ما عندنا حتى علاقه بديانه، جينا برك على جالنا ناتور. عندي تقريبا واحد الشهرين ما رحتش لعجوزتي، توحشت راين بزاف ودات على خاطرها مني كنت عيط له تشوفوا في الابل فيديو. مي عيطتنا هاد السمانه قالت لنا عطاتنا نوض خباره، قالت نروحوا باسكو دارنييرمون في لاكوري شويه تستقرت الحاله. قالت لنا زعما الحاله صافا نقصت شويه، بصح هكاكم ماكوش تجوا تزوروني. قولوا لي تحت في لي كومونتير لا انا غلطه، خاطش صرا شويه تناشب مي جبت الكلمه. المهم صرا شويه تفاهم بيناتنا، وعلى دات على خاطرها مني. مي انا قلت لها زعما جوست على جال راي، انا ما بيش على روحي، على جال راي نخاف عليه سورتو ملي تسكن عند جوستي. كاين بزاف لي كا تاع الكورونا. دونك تحت قولي لي انت اللي كتشوفي فيا لو كان جيتي في بلاصتي واش ديري. المهم خرجناها وليد لوسيو معايا، تقعدوا معنا. باي كوفي. دونك ندو كافي فوالا بسبوس بالنسبه اخي تاتي خالتي لبست واحد البوب مع لاطول ولا يبان بنيته. جوستي قالت لي وقتاش تجيبي لنا طفله، تجيبي طفله خليهم يكبروا كيف عجوزتي اونفا ماشي عجوزتي، لا جايز كوريان لي بال مامون كوريان جوغ الجيريان مي شويه هكا فهمتوني، نفس بريسك نفس العقليه. يا صباح الخير again. بون داي نمبر 2 يوم الثاني. هذا وين خرجنا من عند عجوزتي، بتنا عندنا ايتو. جيت الاوتليت نشوف شويه حوايج، وي عندي قرن وزماره ما درت شوبينغ. دونك قلت يلا نخرج. اونفا ملي زادوا لي يدي هكاك ما بالحاجه نشريها غير اونلاين، وزيد مع الكورونا يدوز برد في الدار. المهم اليوم جيت نشوف بالك شنو نصيب حاجه هكذايا انتريسونت. خليكم معايا. دي بون بلان، كاين دي بون بلان هائلين، كاين دي بروموسيون باسكو تخي ربيع. كاين سونتر كوميرسيال يصفر اون بو بريسك يصفر، سي جوست باسكو اليوم ويك داي جور سيمان. ريغاردي موا سا، مقدرش ندير لاطاي انايا، نموت غير بالغمه انا، ما تقتلنيش كورونا. هادي بزاف يعرفوها يتبعوا لا كوري.
ديهانة، هو اسمه جيهان ويعيطوا بالكورية يزيدوا هكا ديانا كيما حنا نقولوا محمدة ويزيدوا خي. واش درتكم شوبينغ يعني غيان دو سبيسيال كي العادة قاعدة نركز غير على لو او غير من الفوق، نشري غير من الفوق بيسكو من تحت هبط لي لاطاي. هنا لي كوريان جاي ما عندهمش دي رومب جوغ مبلاطين ريكتو فيرسو، دونك لو با صعيب باش نصيب ان با يطلع لي بيان وما يجينيش هكا مشموت، دونك تسيبوني نشري غير من الفوق. يلا الحمد لله، باي باي. اغسل معنا، اغسل مليح. تحت وين كنا في هذاك الاوتليت تحت كاين ايمارت، دونك جينا نشري غير البنان والياغورت لرايان ونروحو للدار ان شاء الله. نوريكم ابوبخي لي ليكستروميناجي هنايا شحال يديروا. بور لي بري نحو دائما 3 هادو هما طيحوا في البري تاع ابوبخي دولار، كيما هذا 1399 دولار تقريبا. كليماتيزور، هذا هو الكليماتيزور تاع الكوان 2200 2500 2950. هذه جيديوس، هذا باغ كونطخ فريجيدار نورمال ها هو شحال لكم داخل. هذا ابوبخي كيما اللي عندي، انا عندي لتحت دي تيغوار. حاجه وين ندخل نغسل يدي ديزانفيكتي التليفون باسكو نلبس بزاف تليفون سون فيغ اتونسيون، ميم نغسل يديا سون فيغ اتونسيون نعاود نلبس التليفون، دونك يديا يتغسلوا مع التليفون قباله جو دير يتنقاو لي دو ميم طون. نحبد الحوايج ندوش قباله. سوني اسكو الحاله عندكم صافا تحسنت ولا لا؟ درت لكم واحد لو سيت اللي نشوفوا منه حنا ستاتيستيك عندنا هنايا. لو كان حنا نديروها في الجزائر، لو كان كاش واحد يدير يكري اب هكذايا ويكتب فيها لهنا كيما هنا دايرين لنا كامل، دايرين هنا الولايات اللي وشحال فيهم لي كا، شاك ولايه وشحال فيها لو كا ديالها. المهم نروحو هنا ستاتيستيك جينيرال، كاين 9700 بيرسون، 9700 واللي توفاو عندنا 162 واحد بليس 4. كانت الحاله شويه مستقره يعني، مي لي خلى الحاله شويه زادت ديرنييرمون باسكو جابوا الرعايه ديالهم الماريكان لي كوريان اللي عايشين في لاكوري، لي كوريان اللي عايشين بلوتو في ماريكان جابوهم، ووحده دارت ديغا سيكو راحت جات ماريكان وما دارتش الحجر الصحي. يبقى السؤال ما عرفناش على ما دارتش حجر الصحي كيفاش جازت. الملاغ راحت مع يماها وراحت حوست، راحت لواحد جزيره جيجو يقولوا لها هنايا في لاكوري، راحت حواسه هي ويماها وكانت حامله الفيروس. كي عاودت ولات لسيول، سي عاصمه كوريا، نصابت عندها لي سيمبتوم ودارت لي التيست صابتو بوزيتيف. المهم هي اللي دارت ديغا، والجزيره هذيك طلبوا لها تعويض بقيمه 300 مليون كوري، تخلص دوك بيناليتي باش ديزانفيكسيو كاع البلايص اللي راحت ليهم في جيجو، فوالا كوم عقوبه. الحكومه الكوريه صدرت قانون دوكا بالجميع واحد يكون عنده لي سيمبتوم تاع الكورونا، الحمى والسعله ويخرج يعني ويتنقل وما يديرش الحجر الصحي ديالو في الدار، يعني ما يحجزش روحو في الدار، راح يكسبيسيوه لبلادو، يبعثوه لبلادو، وان بليس يخلص غرامه ماليه كبيره. ان شاء الله فيديو اليوم كان خفيف وعجبكم، تهلاو في روحكم بزاف بزاف في صحيحتكم، نشوفكم ان شاء الله فيديو قادم. باي. كوكو البنات، بون اليوم لو 1 افريل وشفتوا فيديو سيتي البارح، واليوم لو 1 افريل بديت نزيد ان بونيس فيديو اللي هو بوسون دافريل، بعد ما صار سوء تفاهم بيني وبينه هاد اليامات، دونك قلت علاش لا ما نسييش نديرو بوسون دافريل. الحلو سي كو راح نقولوا بلي خلاص حندير ريان شغل ديال سواس وهكذايا، مع اللي راني نخدم في باسبور تاع ريان، باسبور الجيريان، حندير ريان ونروح للجزائر. خلاص ما نقدرش نعيش بليس في لاكوري، ولا حاب تبعني يلاه، الا ما تبعنيش قعد هنا وعطيني كلمتين نشوفوا لا رياكسيون ديالو. ماي روتين، ام فيلمين ماي روتين.
birth certificate 보냈어? 어? birth certificate. 패스포트 만들어야 돼. 빨리 만들어야 돼. 알제리 가고 싶어? 언제? 코로나 끝나. 언제 올 거야? 언제 올 거야? 아닐 것 같아요. 진짜 나 알제리에서 살고 싶어? 근데 is my son. 맛있어? Is my son. 맛있어? 그럼 따라와. Follow 안 us 돼. if you want. 안 돼. Anyway, that's my decision. 안 돼. It's my decision. 안 돼. 그럼 I want you divorce. 왜? 나 죽었으면 좋겠어? 왜 디보스? 나 알제리 살고 싶어. 아니야. I'm serious. Stop eating. 안 돼. 왜 그래? 왜 알제리가 왜 디보스하고? 같이 살아. 안 돼. 알겠어. 괜찮아. Decision. 여기 살아. 뭐? 한국에 살아. 싫어. 왜? 싫어. 알제리 가고 싶어. 그냥 뭐야? 코로나 끝나갈 거야. 하지 마. 하지 마. 거짓말.